بغيتي راجلك يدخل بكري للدار، بغيتي راجلك ما يباتش في الزنقه، بغيتي راجلك ينعس في الناموسيه ديالو وما ينعسش في الصالون، بغيتي راجلك يولي حماق خصو غير امتى يدخل للدار باش يجمع معاك، ما يبقاش النهار كامل هو مع صحابو في القهوه. تصنتوا لي مزيان. هاد انت اختي اللي كتشوفي فيا، اي اختي انت اللي كتشوفي فيا، عطيني ودنك وتصنتي ليا مزيان. تصنتي لهاد الكلام اللي غادي نقول لك، وإلا درتيه راكي غادي توصلي، والله العظيم الا راه غادي توصلي. بغي راسك اختي، حني على راسك، حسي براسك، اهتمي براسك، تهلاي في راسك. كنا عيالات وكنا كنقيلوا في الكوزينة وكنطيبوا لولادنا ورجالنا، ولكن فاش كيكون الراجل قريب يدخل من الخدمة تهلاي في راسك اختي. حيدي ليا ديك الحوايج، ديري ليا اختي شوية د العكر، شوية د الكحل، شوية د الريحه، مشطي داك الشعر. ماشي اختي كتقيلي النهار كامل بديك الحوايج في الكوزينة، وملي كيجي راجلك يجي عيان دخلي حداه الفراش بداك الحوايج اللي كنتي بيهم في الكوزينة واللي قيلتي بيهم، والراس ديالك الشعر ديالك مجموع ملصق، الا خشى يدو هنا توحلو. الراجل ما كيبغيش المراة النكاره. الخوت اللي كتلقاه في الباب، البوطه تسالات، مول الكراجه، مول الضوجه، ولادك دابزو، الجيران جاو تبراو. الراجل كيبغي تلقاه بالابتسامه ومن والو خلقي السعاده. الا ما خلالكش كاع باش ديري الغدا ولا باش تكوني زعما في الدار، dépanner غير البيض ومطيشه، وفاش تلاقاي في الباب بالضحيكه ومرحبا بيك والدار نورات بيك، وما فيها باس ديري لي واحد المية سخونة تكمسي ليه رجيلاتو الا هو يستاهل. الخوت حيت كتكتبوا لي في commentaire الا كان يستاهل، ايه الا كان يستاهل. الاحترام الخوت، الراجل ما كيبغيش المراة اللي كتعلي صوتها عليه. المراة كتبقى مراة والراجل كيبقى راجل، فما يمكنش الراجل يعلي صوته حتى حنا نعليو صوتنا، وما يمكنش الراجل يضرب حتى حنا نضربو. لا، بحال واحد الوحدة راه معروفة، كلكم غادي تكونوا عارفين، مشات لي سميتها، قالت لهم الراجل كيضربك بالطرشه رفدي المقله وعاوديه طن. اي منين تعاوديه طن وتجيبيه دوده وهو يمشي للمقبره وانت تمشي للحبس، فين غتخلي ديك الوليدات؟ واش الراجل كنعليو معاه اليد؟ لا. انا تفرجت لواحد البرنامج الخوت ديال واحد السيدة، قالوا لها شنو السبب كيفاش قتلتي راجلك؟ قالت لهم انا كان كيجي ديما شارب، واحد النهار قال لي نوضي سخني ليا الطاجين، قلت له راه سخون. المهم العالم الله كيوقع بيناتهم، قالت بغات تخلعو، هزت الغلاقه ديال الطاجين وشيرت عليه بها، جابتها له الناظر بالضربه بالموته. هي مشات للحبس مؤبد، الراجل مشى للمقبره، ديك الوليدات بقاو مشردين. فما ننصحش المراة تعلي يدها مع راجلها نهائيا، ما تعليش اختي يدك معاه. شتي الا مشى حتى تغبوا الله مثلا وضربك شي ضريبة خفيفة ما تعاوديهاش، واش انت غتعاوديها راه غتوليو فعطيني نعطيك، غتوليو في البونيه. وهادشي هو اللي ما بغيناش. فالاحترام الخوت، احترموا الازواج ديالكم، وحتى الازواج يحترموا العيالات ديالهم ويعزوهم ويقدروهم، والحاجة المخيره لمراتك، واحترموا الام ديال الزوج حتى هي، حسبوها فحال مهمتكم. لك يا اختي شعرك، تهلاي في شعرك، تهلاي في بشرتك، شري كحيله ديال 5 دراهم، شري عكيره 5 دراهم، الناس اللي ما عندهمش كاع مقردين، شري نيفيا اختي ديال المرطب رطبي بها البشرة ديال وجهك، شري رويحه العرق، شري قريصنات الا عندك مشرقين متقوبين، شري وحدين اخرين جداد، شري الملابس الداخلية. تهلا يا اختي في راسك، اعتني براسك، اعطي وقت لراسك. كنا كنطيبوا، كنا كنقابلوا وليداتنا، ولكن منين يجي الراجل من الخدمة خاصو يلقاك نقية في حالتك. ماشي المراة ما كتهلاش في راسها كاع، ومني كيجي راجلها من الخدمة كيلقاها بديك الحالة، كطلع ليه في راسو، كيخرج الزنقة كيشوف شي وحده مهليه في راسها كتعجبو، كتكوني انتي الخاسرة وال défaut جاي منك انتي، يعني كتكوني انتي اللي معدية على راسكم، معدية على داك الراجل. ولكن اختي الا كنتي دايرة هاد الواجبات ديالك كاميرا ومغليه في راسك، ومشى راجلك شاف الزنقة هذاك راه كتكون فيه البلية، الله يعفو عليه. المهم انتي ديري اللي عليك، ديري داكشي اللي خاصك ديريه، تهلاي في راسك، عزي راسك، بغي راسك، نقي راسك، حسي براسك. ماشي الراجل كيبقى يعطيك المصروف، تنقصي شوية من هنا شوية من هنا وتجمعي واحد البركة وتمشي تقلبي، المقراج ما عنديش، البراد ما عنديش، الميكا ديال الطابله ما عنديش، الناس غيجيو يضحكوا عليا. لا اختي ما غيضحكوش عليك انت، غيضحكوا عليه هو اللي ما شاريش داكشي لدارو، غيضحكوا عليك انت الا لقاوك ما نقياش في حالتك. شري داكشي اللي ناقصك، ما تشري له حتى شي حاجة للدار، خليه هو يتحمل المسؤولية ديال هداك انت نقصتيها من المصروف باش تشري بها الماعن للدار، نقصتيها من المصروف باش تشري شي حاجة اللي انت ناقصاك، اللي انت ما عندكش. تهلا يا اختي في راسك. وحتى الرجال اللي كيشوفوا هذا الفيديو عندهم امكانيات، تهلاو في عيالاتكم، حنوا على عيالاتكم، بغيو عيالاتكم. وحتى العيالات، الراجل راه كيقيل 12 ساعة ولا 10 السوايع هو في الخدمه، فاش يدخل عطية واحد الساعة ديال الراحة وديال الاهتمام. شوفي شنو ناقصو اختي، غسلي ليه رجيلاتو، ديري له واحد الماساج، عصري له واحد الكاس ديال الليمون يكون بارد اختي، ولقيه به في الباب، قول له هاكا راجلي العزيز، الدار نورات بيك. وحتى هو يتهلا، واي حاجة ناقصه مراتو خاصو يوفرها ليها. والله عمر ربي ما يخيبكم وتعيشوا في السعادة ان شاء الله، والله يجعل ربي يفرحكم. واللي متفق معايا قول لي متفق معاك، واللي ما متفقش يكتب في ال commentaire. عبروا على الراي ديالكم. من عندي انا، المراة ما خصهاش تعلي يدها مع الراجل ولا الصوت ديالها مع الراجل. يعني الراجل فاش يكون معصب انتي بردي، هو فاش غادي يبرد غادي يطلب منك السماحه. وشكرا لكم، والله عمر ربي ما يخيبكم وتعيشوا في السعادة ان شاء الله، والله يجعل ربي يفرحكم. واللي متفق معايا قول لي متفق معاك، واللي ما متفقش يكتب في ال commentaire. عبروا على الراي ديالكم. من عندي انا، المراة ما خصهاش تعلي يدها مع الراجل ولا الصوت ديالها مع الراجل. يعني الراجل فاش يكون معصب انتي بردي، هو فاش غادي يبرد غادي يطلب منك السماحه. وشكرا لكم. انتي بردي، هو فاش غادي يبرد غادي يطلب منك السماحه. وشكرا لكم.